هلا شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. اليوم هذا الفيديو مالنا راح نطلع المينا، نطلق صراحة بالحديقة ونشوفها تطير لو لا. ابقوا ويانا، لا تنسون اللايك والاشتراك، مشاهدة ممتعة. حيا الله المتابعين، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم اخذ المينا. اليوم شباب راح اودي المينا الى الحديقة ونطلق الصراحة ونشوفها يعني بالحديقة تطير لو لا، لان هي صار هواي بالقفص وما مطلعها. تعرفون شباب الحديقة مالتنا بيها كلب، راح اطلع كلب ليه برا ونوب اطلق صراحة. ابقوا ويانا. فتحنا الباب، نشوف والله وين الكلب راح. شباب هذا الكلب، نفتح الباب على مود يطلع. اول فتحنا الباب نقول له انطلق، اطلع يلا، اطلع اطلع يلا اطلع، اطلع اطلع اطلع. اطلع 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 طلع جرين. شباب هاي كلبة عندها جهال. شباب الكل ويانا. شباب هاي اللحظة راح نطلق صراح المينا بهاي الحديقة. مثل ما يشوفون تكرمون طلعنا الكلبة، لان هاي الكلبة بالحديقة فيعني خفنا، خاف المينا تخاف منها. هاي المينا شباب ويانا، انتم شباب ويانا مو؟ راح نطلق صراح المينا. شوفوا شباب، لان هي خطية متحمسة تريد تطلع وياكم، راح نخليها تطلع. شباب جاهزين؟ قولوا جاهزين بالتعليقات. يلا شباب جاهزين؟ شباب شوفوا تعبت من الشمس والحرارة والعالية، راح نفتحها نشوف ولا تطلع ولا لا. شباب جاهزين؟ صلوا على محمد وآل محمد. شباب طلقنا صراحة المينا، جاي تفطر بالحديقة. باب عطشانة يمكن. شباب طلقنا صراحة المينا مثل ما شفتوا، فتحت المي عمود شوية تسبح بالمي. الشباب الجو حار لان فتحت حلقي قامت ما اعرف شو شباب جو حار. شوية تبرد ونوبة كذا لان فتحت حلقي شباب عبالي جاي من الصحراء، جينا من البيت للحديقة. شباب شلون تلعب خطية. شباب المينا قبل بس تشوفني تجي ركض ركض، لان هاي الفترة بالقفص يعني شلون مثل ما تقول ما قاعد تستغرب. شوف شوف شلون تسبح. شباب الحرارة بالعراق تعرفونها حارة، يعني كانت جو بالصالة وجبتها لحد هنا، فتحت حلقها قلت شنو السالفة عطشانة، استغربت فتحت الماي. شوف شوف خطية، شوف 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 جو حار. فتحت لها صونده، شوف قامت تلعب بالماي. شوفوا شباب راح اترس هذا المي عم تلعب بيه. الكلبة طبت شباب، ديش الكلبة راح تطب. شباب سبحت بالمي مثل ما شفتوا، هسه هي حاليا على يدي. اول مرة تطلع بمكان هيك مفتوح. شوف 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 شوف، مينا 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 مينا. أول مرة تطلع بمكان مفتوح، مكان نقي. سو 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 سو. شباب من هذا الفيديو أريدكم تسمون المينا، والاسم الأكثر تعليقات راح نسمي المينا. مينا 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 مينا. نزلت. تريد تطب القفص مالها، شو متعود على القفص. تعال تعال مينا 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 مينا. شباب مستغربة بالمكان، شباب مستغربة بالمكان. شوفوا، تعال ونطبط. تعال تعال مينا، تعال تعال مينا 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 مينا. شباب عندنا هاي الكلبة، شوفوا حتى جوا افراخ، راح اطب جوا افراخها، يعني عندنا جوا هنا جوا ذاك التانكي. ناخذ المينا ونروح. يلا شباب، مينا مينا شباب، المينا شوف شباب، المينا فتحت حلقها من الحرارة، ما ادري بيها تحمل الحرارة الاولى. شوف شوف شلون فاتح حالك يا خطية. نوديها للبيت. نهاية الفيديو لا تنسون ب like واشتراك.